تدخلوا وتتمتعوا وتشوفوا شوية من الدار، ومن بعد باش ندخل نحكي لكم انا التفاصيل وكل شيء مع بعضنا. خليكم مشاهده ممتعه. اكيد عجبتكم برشا وكنتوا تتفرجوا في الاجواء وحطينا لكم موسيقى وكل شيء. تصوير محمد، شقولكم؟ تفنن لنا محمد. عايشك محمد، مرحبا بك محمد في اليوتيوب ومرحبا بك في داري جديده. شقولك، عجبتك؟ عملها هكا الام ام بالكاميرا. هي ده كي ندخلوا من باب الدار، شنو اول حاجة باش تعرضنا؟ انا ياسر حبيت واكثر حاجة عجبتني في الدار الدروج اللي موجود، اللي دوب ما تدخل يقابلك. واهم حاجة شفتوهم الشبابك هذوكم الزوز اللي في الدروج ما يتسكروش الجمله، ديما الشمس داخله للدار. سامحوني نحكي بلغه تونسية 100%. المكان اللي انا نحبه كثير في ستوريات، وهذا المكان الثاني اللي نحبه هنا، نحب نفطر فطور الصباح يكون المنظر هيك على المسبح. ودايما الصراحة انا هيك نفتحهم هذوما الاثنين هيك. الصراحة البيت لسه مش خالص، يعني البيت 90% مش خالص. كمان هذه نفتحها وتكون باينة على المسبح، ووقت اللي نحب نلعب رياضة هذه نقربها هون شوية. رياضة وطيب.